العيالات كيشدوا ناموسية وحدة. اثنين المغارين السيد الوزير تطفنت إجن كاما برا سنين نتسون. وكذلك السيد الوزير هي جوج عيالات كيشدوا ناموسية وحدة، جوج عيالات كيشدوا ناموسية وحدة. كذلك السيد الوزير المحترم، كاين الجهاز ديال سكانير اللي هو دائما معطل، والغير المفهوم هو أنه كيتعطل أكثر من شهر ما كيتصلحش، ونفس الشيء بالنسبة ل l'ascenseur المصعد. تصور معي السيد الوزير أن المستشفى جهوي غادي يعيش ولا يشتغل بدون مصعد، راه الأطباء والممرضين هما اللي كيدخلوا باش يهزوا المرضى على دارهم. وكذلك السيد الوزير الاختصاصات، وتمني السيد الوزير أنه زيارة خاصة المنطقة وتبدل كذلك الاختصاصات، اختصاص القلب والشرايين كاينة امرأة واحدة، كاينة طبيبة واحدة والمواعيد تصل أحيانا إلى 6 أشهر، وحتى الرميد السيد الوزير لأنه المشاكل عديدة لا يمكن أن أستعرضها كلها، ولكن حتى الرميد لم يحقق الأهداف، لأنه شحال من مريض كيقول لك أنا آش غندير بالرميد؟ إذا ما كاينش الطبيب، ما كاينش سكانير، ما كاينش الراديو، أنا لاش هاد الرميد؟ شكرا للسيد النائب. شكرا. تفضل السيد الوزير، باش غتجاوب بالريفية ولا بالعربية؟ شكرا السيد النائب المحترم. إن شاء الله كوسانة جدراغيغ أنزور نحل المشاكل إن شاء الله. شكرا. شكرا للسيد الوزير. شكرا شكرا. أنا غنترجم لكم، قالوها في هذه الأيام غندوز عندكم ونشوف بعيني صافي، أنا ترجمت. سؤال حول مكانة.